التوبولوجي اللي ظاهرة قدامي استخدمت فيها راوترز من تايب 2811 و 2911 و layer 3 switches من النوع 3650. استخدمت 2 نفس الكلام بيسري الراوتر. دلوقتي هبدأ في الكونكشنز ما بين ال 2 راوترز وال layer 3 switches وال layer 2 switches. أول حاجة هعمل باور اون للسويتش، وهبتدي بعد ما أعمل خطوة الباور اون إن أنا هضيف الانترفيسز ليها، سواء بوست ايثرنت او حتى جيجا ايثرنت. هنا الراوتر اللي ظاهر قدامي ده هكرر نفس الستيب طبعا على كل الاربعه راوترز، ان انا هضيف فيها الموديول اللي محتاج ان انا اكونكت بيه واعمل باور اون للسويتش. هنا هبدا اكونكت بالانترفيس السيريال ما بين ما بين الراوترز كلها. تمام، من راوتر واحد للاي اس بي 2. طبعا عملت نيمينج ليها كور ار1 كور ار2 اي اس بي 1 اي اس بي 2. كل الكونكشنز هيتم باستخدام السيريال انترفيسز. بعدها هتنقل لخطوة الكونكشن ما بين الراوترز واللاير 3 سويتشز. كده خلاص خلصنا الكونكشنز على مستوى الراوترز. هتنقل لللاير اللي بعدها او اللاير الخاصة بين اللاير 3 سويتش اب تو الراوتر. الكونكشن تمت اهي باستخدام بوست ايثرنت عادي. بعدين هتنقل للكونكشنز الخاصة باللاير 3 سويتش والاكسس سويتشز. هنا كونكشنز تمت تمام، واستخدمت الكونسبت الخاص بالريدندنسي في حالة ان باكيت فيلير. واستخدمنا وشرحنا الكونسبت الخاص بالريدندنسي ده في ليكتشر قبل كده، وقلنا عندي حاجة اسمها الشاسيه ستاكينج والشانل اجريجيشن. تمام، دلوقتي هبدأ أول حاجة هعملها في اللاب ده أو في التوبولوجي دي إن أنا هبدأ أستخدم أو أبدأ أشتغل على الكونفيجريشنز الخاصة بكل ديفايس منهم. فهبدأ أول حاجة إن أنا أعمل باور أون للسويتش ده أو للديفايس عموما ده، وأبدأ أعمل الكونفيجريشنز الخاصة بيه. البيزك كونفيجريشنز هتتم على مالتيبل ستيبس. أول حاجة إن أنا هبدأ أعمل بيزك سيتنج الخاصة بلاير 3 سويتشز والاس اس اتش كونكشنز ما بينها وما بين الراوترز. أول حاجة هبدأ اعملها ان انا اعمل ستارت اب للاكسس سويتشز، وليكن مثلا في الفيرست فلور. هدخل اول حاجه على configure terminal الانيبل مود، وبعدين الكونفيجر terminal مود هعمل الهوست نيم الخاص بالسويتشز دي، وليكن مثلا هوست نيم سيلز. الستيب اللي بعد كده هدخل على الهوست نيم، كان هنا سيلز داش سويتش انه اي بي دومين لوك اب. الستيب اللي بعد كده لاين كونسول 0 باسورد سيسكو لوجن. لوجن بعدين هقول له exit enable password. في الحالة دي هتكون الستيب اللي بعد كده ان انا هبدأ اخر كوماند لاين هكتبه هو الكوماند اللي هو service password encryption، بعدين exit. هاخد كل الكوماند لاينز اللي عملتها على الاكسس سويتش رقم 1 هعملها في تكست اديتور، وهبتدي اغير فيها بس التشينجز البسيطة اللي بتتناسب مع كل اكسس سويتش تاني، وكوبي بيست لكل الكوماند لاينز دي ما بين الاكسس سويتشز التانية. الفرق طبعا ما بين كل اكسس سويتش هنا لا يختلف هو الكوماند الخاص بالهوست نيم بس، لان انا لسه ما بداتش في اي كوماند لاينز خاص بالانترفيسز او حتى بالانترفيس اي بي او حتى بالفيلان. هعمل كوبي بيست لكل الاكسس سويتشز، واول ما انتهي من كل الاكسس سويتشز الموجوده عندي في التوبولوجي، الخطوه اللي بعد كده ان انا هبدا ان انا اتنقل لللاير 3 سويتش او السويتش لاير اللي بعد كده، وهي المالتي لاير سويتش اللي هو من تايب 3650. اول كوماند او اول كونفيجريشن هبتدي اعمله على اللاير 3 سويتشز والراوترز هو كالتالي. نفس الكوماند لاينز هبتدي اعملها على المالتي لاير سويتشز، طبعا مع اختلاف الهوست نيم واضافات بسيطه في الكوماند لاينز اللي هضيفها. هنا في حالتي دي الهوست نيم هيكون مالتي لاير سويتش 1 MLT 1 وMLT 2. الهوست نيم هو اللاين كونسول 0، الباسورد الاوثنتيكيشن كل حاجه هي. اول حاجه هفتح الكونفيجريشنز الخاصه بالمالتي لاير سويتش، هدخل على enable مود، بعدين configure terminal مود،
اقول له مالتي لاير سويتش 1. كتبت الكوماند لاينز كنترول في او بيست يعني. بعد كده الستيب اللي بعد كده او التشينج اللي بعد كده هيتم على مستوى اللوجن. بمعنى الكوماند هيكون اي بي دومين نيم، نشوف اسم الدومين اللي متكريت وليكن cisco.net. يوزر نيم admin، باسورد cisco، crypto key generate RSA size 1024 line VTY 0 up to 14 مثلا أو 15، يبقى عندي 16 سيشن. وبعدين هقول له login local. بعد كده هقول له transport input SSH. بعدين هقول له exit do write. بعدين هتنقل للمالتي لاير سويتش رقم 2 وهغير السطر الخاص بالهوست نيم. السطر كان مالتي لاير سويتش 1 هيبقى مالتي لاير سويتش 2. ضفنا بس الخطوة بتاعة الاي بي دومين نيم cisco.net، وضفنا السطر او اللاين بتاع اليوزر نيم admin باسورد سيسكو. بعدين لوجن لوكال، وحددنا الباكت سايز بتاع اللاين في تي واي from 0 up to 15. كل السطور دي انا هكتبها مرة تانية عشان هبدأ اكررها على باقي الديفايسز. كريبتو كي جنريت ار اس اي، اخترنا السايز 1024 لاين في تي واي from 0 up to 15. لوجن لوكال transport input SSH exit do write. هاخد بقى كل الكومنتس دي وهتنقل على المالتي لاير سويتش رقم 2 بداية من أول السطر هوست نيم. تمام، ده المالتي لاير سويتش 2 enable configure terminal. عملنا كوبي بيست للكوماند لاينز. كده انا خلصت الكوماند لاينز او الكونفيجريشنز الخاصة بالمالتي لاير سويتش. الستيب اللي بعد كده ان انا هبتدي اتنقل للراوترز. عندي 2 لاير من الراوترز، واحد اسمه كور، واحد اسمه كور 2. طبعا اخدت كوبي بيست طبعا مع اختلاف الخطوة بتاعت او السطر بتاع الهوست نيم، غيرته ل R1. نفس الكلام هيبقى كور R2، ونفس الكوماند لاينز هنقلها على الراوتر رقم 2. طبعا في كل خطوة ما ننساش ان احنا نعمل خطوة الدو رايت. المفروض ان الستيب او باقي اللاير الاخيرة وهي اللايرز الخاصة بالاي اس بي اللي انا بشاور عليها دي، اللي هي من التايب 2811. بعد كده رجعت على المالتي لاير سويتش رقم 1، كتبت IPSSH version 2 to write. طبعا كررت نفس الكوماند على ال 2 multi layer switches. بعدين اتنقلت للكور R1 IPSSH version 2، هكرر نفس الكوماند على الكور رقم 2 كمان do write. المفروض بعد كده هبتدي اعمل configurations الخاصة بالانترفيسز. بس قبل ما اعمل القصة هنا هدخل على كل access switch، وليكن هبدأ بالسيلز access switch الانيبل مود. بعد كده configure terminal interface range fast ethernet 0 0-1 اللي انا بشاور عليه ده، و0/2 اللي انا بشاور عليه اللي هو واصل ما بين مالتي لاير سويتش رقم 1 ومالتي لاير سويتش رقم 2 مع الاكسس سويتشز. يبقى interface range fast ethernet 0/1-2 switch port mode trunk ما بين 2 switches exit
VLAN 10 النيم بتاعها كان sales. بعد كده exit. عندي الستيب اللي بعدها السيلز سويتش، هقول له interface range fast ethernet 0/3 داش 4. ده اللي هو الواصل. الانترفيسز دي واصلة على البي سيز. interface range fast ethernet 0/3-24 switch board mode access switch board access VLAN 10 and exit. بعدين دوران. تمام جدا. بعد كده المفروض ان هكرر نفس الستبس على باقي الاكسس سويتشز الموجودين عندي في التوبولوجي. في عندي فيلان 99 هستخدمها النيم بتاعها black hole. interface range جيجا ايثرنت 0/1-2 switch port mode access switch port access VLAN 99 هما جيجا ايثرنت 0/1-2. بعدين هقول له shut down do right. بعد كده الستيب اللي بعد كده ان انا هاخد كل الكوماند لاينز اللي انا كتبتها على الاكسس سويتش رقم 1 احطها في نوت باد واعمل لها كوبي بيست على كل الاكسس سويتشز اللي باقيه عندي في التوبولوجي. هبدا بالاتش ار سويتش، بعدين الفاينانس سويتش، بعدين الادمن والبابليك سويتشز، مع اختلاف طبعا النيم في كل فيلان. هغير الهوست نيم بتاع السويتش، خلاص اوريدي حطيت الهوست نيم خلاص مبقتش محتاجاها. هغير النيم بس بتاع الفيلان في كل سويتش، لان انا عندي هنا فيلان 10 بعدين 20 بعدين 30 و50 في كل سويتش بتختلف. يبقى هغير بس خطوة الفيلان نيمينج. الانترفيس هي وهتبقى سويتش بورت اكسس فيلان مع تغيير خطوة رقم الفيلان جوه الانترفيسز. تمام. طيب الستيب اللي بعد كده ان انا هعمل ايه، الستيب اللي بعد كده مرتبطة بالسكيورتي. انا دلوقتي موجودة على الفاينانس سويتش، اقول له انترفيس رينج فاست ايثرنت 0/3-24. المفروض ان دي هتكون سويتش بورت سكيورتي سويتش بورت سكيورتي ماكسيموم 1 سويتش بورت سكيورتي. المقصود بالكوماند ده ان انا أليمت الانترفيسز بحيث ان هي تقبل just one IP just one device. فانا عملت الكوماند ده اللي هو الستيكي وربطته بالانترفيسز على السويتشز بحيث انه مش هتسمح غير ل one device بس ان هو يكونكت على البورت ده. عملتها على الانترفيس رينج from 3-24 switch port security maximum 1 و MAC address sticky. طبقتها على كل الانترفيسز اللي connected على الفاينانس سويتش. switch port security violation shutdown معناها هعمل الاكشن اللي هيتم هو الشت داون للانترفيس to show port security عشان تديسبلاي كل الانترفيس كل الكونكتد ديفايسز على الديفايس ده او على السويتش ده. الستيب اللي بعد كده ان انا هبدا ان انا اتنقل للمالتي لاير سويتش واكريت نفس الفيلانز اللي اتكريتت على الاكسس سويتشز بحيث ان يحصل انتر فيلان راوتينج ما بين السويتشز وبعضها. هدخل اول حاجه على المالتي لاير سويتش اللي ظاهر قدامي ده، مع العلم ان انا لسه ما كتبتش الانترفيس ترانك الواصله ما بين المالتي لاير سويتش والاكسس سويتش من ناحيه والمالتي لاير سويتش والكور سويتش من ناحيه تانية. طيب اول حاجه هدخل على الكونفيجر تيرمينال مود. تمام. انترفيس رينج جيجا ايثرنت 1/0/3-8. اكيد السويتش بورت هتكون ترانك يبقى سويتش بورت مود ترانك. بعدين هكرر نفس الانترفيس رينج بحيث ان اخده كده كوبي بيست انقله على المالتي لاير سويتش التاني. تمام.
switch port mode trunk. بعدين ابدا في خطوه الكرييشن للفيلانز. فيلان 10 سيلز، فيلان 20 HR، فيلان 30 اعتقد كانت اسمها فاينانس، فيلان 40 ادمن، فيلان 50 وفيلان 60. اوكي. بعد كده طبعا انا ليه حطيتها في نوت باد عشان هكررها على اكتر من ديفايس في نفس الوقت، مش هكتب الكوماندز بايدي مره تانية. دخلت على المالتي لاير سويتش التاني وكتبت نفس. بعد كده هبدا احط الانترفيس الفيلان بالاي بي ادرس بتاعها. دي كل لستة الانترفيس فيلانز الموجودة عندي، بداية من الفيرست فلور سيلز فيلان 172 16 10 سلاش 25، الاتش ار 172 16 1 128 سلاش 25، يعني بيبدأ من الى الستارتنج اي بي والاندنج اي بي للسبنت ماسك دي. تمام. واحنا اتكلمنا في ليكتشر منفصلة عن السبنتنج وقلنا ازاي الاي بي بيتحسب بير سبنت. دي كمان ما بين الراوترز وما بين اللاير 3 سويتشز دي الانترفيس رينجز بالسبنت ماسك بتاعها بالهوست ادرس رينج. المطلوب مني ان انا انقل كل الاي بي ادرسز دي بالسبنتس بتاعتها للتوبولوجي الموجوده عندي. هدخل على كل ديفايس بير ديفايس واشوف ايه الاتاشد فيلانز عندي. طيب اول حاجه هبدا بيها من شويه بدات طبعا بالمالتي لاير سويتش وكتبت الانترفيس رينج عليها. هنا المالتي لاير سويتش 1 انترفيس رينج فاست ايثرنت 0/1-2 not validated. ليه؟ هي فاست ايثرنت 0/ هقف على الانترفيس عشان اشوف بس النيم بتاع الانترفيس. فاست ايثرنت 0 جيجا ايثرنت 1/0-1/1-2 no switch port. اوكي. بعد كده exit ودو رايت. هكرر نفس الكوماند لاينز على المالتي لاير سويتش رقم 2. هقول له طبعا انا في مود الكونفيجر تيرمينال، هقول له انترفيس رينج جيجا ايثرنت 1/0/1-2 no switch port. وما ننساش نكتب do right. تمام. بعد كده المفروض ان انا ادخل بالاي بي ادرسز هضيفها. طبعا بما ان المالتي لاير سويتش بيكونكت من ناحيه من الاكسس سويتشز ومن ناحيه تانية بيكونكت على الكور سويتش او اللاير 3، فهبدا اضيف كل انترفيس فيلان. طبعا هكرر نفس الانترفيسز فيلان اللي هكررها على المالتي لاير سويتش الاول هي نفس الانترفيس فيلان اللي هكررها على المالتي لاير سويتش رقم. اول حاجه هقوله انترفيس جيجا بت ايثرنت 1/0-1. الاي بي ادرس كان في الحاله دي طبعا ده كان واصل على كور رقم 1. الاي بي ادرس هيكون 172.16/3/145. ده اللي انا بشاور عليه في الجراف بالظبط، ده اللي واصل ما بينه وما بين الكور رقم 1. السبنت ماسك كان في الحالة دي كان 252 يعني /25 زي ما وضحت من شوية. 255 255 255 252 نو شت داون اكزit. وما ننساش الدو رايت في النهاية. انا ستيل واقفة على المالتي لاير سويتش رقم 1 الانترفيس جيجا ايثرنت 1/0-2 سوري. الاي بي ادرس كان في الحالة دي 172.16/3/148/30. اوكي. /30 هتتحول نفس الكلام. سوري اللي انا شوية 252 ده /30 وليس /25. يبقى 172.16/30/149/30 اللي هي 252 نو شت داون دو رايت.
بعد كده هتنقل للمالتي لاير سويتش رقم 2، انترفيس جيجا بت ايثرنت 1/0-2/1. حلو جدا. تعالوا بقى نتنقل للسويتش. هقول له اول حاجه الانترفيس رينج جيجا بت ايثرنت 1/0/1-2. مش هقول الرينج بقى، هكتفي بانترفيس واحده عشان انا هضيف الاي بي ادرس. فهقول له الاي بي ادرس في الحاله دي كان 172 16 3 152 وسلاش 30 252 في النهاية. تمام. طبعا انا هنا عندي غلطة، انا هصلحها في ستيب بعد كده واقول له نو شت داون. بعد كده هقول له انترفيس جيجا ايثرنت 1/0/2. الاي بي ادرس كان في الحالة دي هيكون 172 16 3 152. تمام. 16 3 156. اوكي. عشان بس ما يحصلش دوبليكيشن فغيرتها ل156/30. تمام. do right. الستيب اللي بعد كده ان انا هبدأ اتنقل للكور سويتش رقم 1 مثلا. هقوله الانترفيسز الواصلة ما بين الكور سويتش رقم 1 والمالتي لاير سويتش سواء 1 أو 2. هحط نفس السبنت ماسك مع اختلاف طبعا الانترفيسز. اول حاجة هقوله انترفيس جيجا بت ايثرنت 0/0. الاي بي ادرس كان في الحالة دي 172 16 3 146/30. نو شت داون. اكزit. الانترفيس اللي واصل ما بين كور 1 ومالتي لاير سويتش 2، انترفيس جيجا بت ايثرنت 0/1 172 16 3 152/30 يبقى 252. نو شت داون. بعدين هتنقل الكور رقم 2 اللي انا بشاور عليه ده بالظبط في التوبولوجي. سوري، انا لسه ما زلت واقفه على كور رقم 1. هعمل الانترفيسز الواصله ما بينه وبين الاي اس بي 1. انترفيس سيريال 0/2/0. الاي بي ادرس كان 195 136 17 0. اوكي. يبقى كلوك ريت 64,000. الاي بي ادرس احنا قلنا 195 136 17.1/30. نو شت داون. هتنقل السيريال التاني طبعا اكزit. انترفيس سيريال 0/2/1 نفس الكلوك ريت. والاي بي ادرس كان 195 136 17.5/30. نو شت داون ودو رايت. كده انا ستيل خلصت كل الانترفيسز الموجودة على الكور رقم 1. هتنقل للكور رقم 2 اللي هو بتايب 2911. هعمل اول حاجة الانترفيسز الواصلة ما بين الكور رقم 2 والمالتي لاير سويتشز سواء 1 أو 2. تمام. وبعدها هتنقل للسيريال انترفيسز الواصلة ما بينه وما بين السيرفيس بروفايدر. الانترفيس جيجا بت ايثرنت 0/0. الاي دي ادرس كان 172 16 3 150/30. نو شت داون. دو رايت. بعدها الانترفيس التاني اللي واصل مع المالتي لاير سويتش رقم 2 كان في الحالة دي كان جيجا بت ايثرنت 0/1. الاي بي ادرس كان 172 16 3 158/30. نو شت داون اند اكزit. هتنقل بعدها للسيريال انترفيسز الواصلة ما بين الكور سويتش وال ISP راوتر. الانترفيس سيريال 0/2/0. الاي بي ادرس كان في الحالة دي كان 195 136 17.9/30. لو تلاحظوا ان كل الاربع انترفيسز نفس السبنت، بس انا قسمت السبنت اللي هي الكاملة 24 قسمتها سبنت. اوكي. بعدها الانترفيس السيريال التاني كان انترفيس سيريال 0/2/1 وكان اي بي ادرس 195 136 17.
كان في الحالة دي 17.8/30. تمام جدا كده، خلصنا الانترفيس. الانترفيس فيلان اللي موجودة سواء من ناحية المالتي لاير سويتش أو حتى من ناحية الكور سويتشز. دلوقتي أنا اتنقلت للراوتر رقم 1 اللي هو ال ISP1، وبعدها هتنقل ل ISP2. اوكي، بعدها هتنقل لسه على المالتي لاير سويتش رقم 2. هبدأ أعمل ال IP راوتينج. ال IP راوتينج ستيبس في الحالة دي هضيف روتس الخاصة بال OSPF. هقول له راوتر OSPF 10. النتورك كانت في الحالة دي 172.16.1.0 اللي بتوصل ما بينه وما بين الأكسس سويتش رقم 1. تمام. 0.0.0.127 والاريا كانت 0. 172.16.1.128 اللي هي مع ال HR واللوجيستكس فيلان. 172.16.2.0 و 172.16.2 زي ما بشاور كده في التوبولوجي بالظبط، كلهم نفس الاريا، نفس السبنت الوايلد كارد ماسك. و16.3.0 و باقي اللي هي السيرفر روم فيلان اللي هي فيلان 50 والاي سي تي فيلان 50 كمان، دي /25 دي /28. باقي ان انا اكمل النتوركس اللي هتكمل ال OSPF routing dynamic routing protocol. انا لسه ستيل موجودة في المالتي لاير سويتش رقم 2. تمام. نتورك 172.16.3.152 0.0.0.3 الاريا 0 و352 و356. بعدين exit و do right. نفس النتوركس دي هكررها على المالتي لاير سويتش رقم 1. اوكي، هاخدتها في نوت باد وهنقلها هي بالظبط على مالتي لاير سويتش رقم 1 مع طبعا انا هشيل اسم السويتش. تمام جدا، هضيف بس ال IP routing و راوتر OSPF 10. وبعدين هضيف باقي النتوركس. راوتر ID 1.1.1.1. تمام، كان باقي لي بس راوتر ID نسيت اعمله على المالتي لاير سويتش رقم 2. بعدين هتنقل بقى للمالتي لاير سويتش رقم 1 وهعمل نفس الكوماند لاينز اللي انا عملتها لاضافه النتوركس باستخدام ال OSPF على الراوتر على المالتي لاير سويتش رقم 1. هقول له بيست. تمام، بعدين دو رايت. باقي 2 نتوركس 172.16.3.144 و148 هو بيكونكتوا المالتي لاير سويتش مع الكور سويتش من الناحيتين طبعا، سواء مالتي لاير سويتش رقم 1 او مالتي لاير سويتش رقم 2. كانت /30 هيبقى 0.0.0.3 والاريا 0. مالتي لاير سويتش رقم 1. تمام، بعدين ما ننساش الدو رايت. كده انا خلصت معظم النتوركس الواصله سواء من ناحيه مع الاكسس سويتشز او من ناحيه تانية مع الكور سويتشز. تمام. طيب الستيب اللي بعد كده ان هعمل راوتينج بروتوكولز الخاصه بالكور رقم 1 او حتى بالكور رقم 2. IP راوتينج راوتر OSPF 10 راوتر ID 3.3.3.3
النتوركس اللي واصلة معايا كانت من ناحية المالتي لاير سويتش اللي هي 172 16 3 144 و 152 طبعا سلاش 30 اريا 0. ومن ناحية مع الاي اس بي كانت 195 136 17 0 و 17 4 مع الاي اس بي 1 والاي اس بي 2، والاريا كانت 0 والموست كان سلاش 30. دو رايت اكزit، هاخد طبعا كل الكومنتس دي واعملها على الكور رقم 1. طيب تمام، هنقل نفس الكوماند لاينز على الكور رقم 2 كور R2. مع اختلاف النتوركس هيكون 172 195 136 17 8 و17 12 و16 3 148 و16 3 156. الراوتر اي دي كان 4.4.4.4. هتنقل على الراوتر اللي هو اسمه كور رقم 2، وهعمل بيست للconfigurations اللي انا عملتها في النوت باد من شوية، هنقلها على الكور رقم 2. تمام كده انا خلصت ال OSPF networks من ناحية الكور رقم 1 والكور رقم 2. باقي ان انا اعملها من ناحية ال ISP. هيبقى عندي النتورك بس اللي هي واصلة ما بينه وما بين الكور رقم 1 او حتى الكور رقم 2. الاي دي في الحالة دي سميتها 5.5.5.5. النتوركس في الحالة دي كانت 195 136 17 كانت مع الكور رقم 1 كانت 17 8 و17 0، يبقى 17 4 و17 12 ما بين الكور رقم 2 والاي اس بي رقم 2 والكور 1 والكور 2. تمام، رجعت تاني بس على الكور رقم 1 عشان اتشيك اب على كل الكونفيجريشنز بتاعتي. تمام، مفيش عندي اي مشكلة. كده انا خلصت ال OSPF Dynamic Routing Protocols ما بين المالتي لاير سويتش والكور وما بين الكور والاي اس بي راوتر. وطبعا انا شرحت ليكتشر منفصلة بشرح فيها ال OSPF network وازاي بتinteract standalone فيديو خاص بالراوتر OSPF. اللاب ده بيعمل ميكس ما بين السويتشنج والراوتينج، وكمان انا بشرح company network كاملة متكاملة في اللاب ده. تمام، اتاكد ان انا عملت دو رايت على كل الديفايسز اللي موجوده قدامي. تمام، هنا حاولت ان انا ادخل على المالتي لاير سويتش رقم 1 سوري مالتي لاير سويتش رقم 2. طبعا طلب مني الانيبل باسورد، كتبتها do show OSPF neighbors عشان اتاكد ال OSPF ظهرت. do show OSPF neighbors. تمام، هتنقل على هعمل الكوماند اللي هو clear IP OSPF do clear IP OSPF process عشان negotiation يتم ما بين كل الديفايس وبعضها عشان يحصل الراوتينج تيبل، يبقى اوريدي عارف كل ال neighboring bodies. الستيب اللي بعد كده ان انا هبدأ اعمل assignment للاي بي ادرسز اللي موجودة عندي سواء للبي سيز او حتى السيرفرز. طيب اول حاجة هبدأ بالسيرفر اللي ظاهر قدامي في الجراف، اديت له الاي بي 172 16 3 130 سلاش الماسك كان 240. الجيت واي في الحالة دي كان .3.129، ده الديفولت جيت واي بتاع الفيلان دي. الدي ان اس سيرفر كان 3.131. بعدين هتنقل للديفايس التاني وهو البي سي السيستم ادمن بي سي 172 16 3 132 172 16 3 129. ده كان الديفولت جيت واي في الحالة دي، ودي ان اس كان مشترك. هيتكرر نفس الستبس على السيرفر. دي ان اس السيرفر كان 131 والجيت واي كان 129. بعد كده الايميل سيرفر او السيرفر كان دي اتش سي بي. الايميل سيرفر خلاص كتبناها. الستيب اللي بعد كده بعد ما خلصت الكونفيجريشنز الخاصة بالسيرفر فورم، كتبت الاي بيهات الخاصة بكل سيرفر سواء دي اتش سي بي سيرفر سواء الميل سيرفر. تمام، بعد كده هبدأ ان انا افعل السيرفيس عليها وهي دي اتش سي بي.
كتبت ال DHCP البول الأول كان اسمه السيلز بول، كان بيوزع من 172 168 1.1. ال DNS سيرفر كان 172 16 3 131. الستارت IP from 6 up to 128. الماكسيمم نمبر اوف يوزرز كان say 120. بعد كده ده في حالة ال DHCP سيرفر 172 16 لا 172 16 1 6. ال HR بول ده البول رقم 2 172 168 1 129. ال DNS ستيل هو، وهغير ال IP خلاص كده زي ما واضح قدامي تحت. انا عندي السيلز بول والسيرفر بول، ده ال HR بول، وهعمل اد. خلاص كده ال HR بول اتضاف، ده اللي هو دي HCP سيرفر. بعدين هعمل البول رقم 3 في الفيلان التالتة وهو الفاينانس بول 172 168 2.0. الستارت IP from 172 from 6 up to 128. الديفولت جيت واي كان 172 168 2 129. وهعمل اد لكل الفاينانس بول. كان الرينج بتاعه بيبدأ من 6 up to 128. آخر حاجة وهو ال ICT بول 172 168 3.1 هيبدأ من 172 16 3.6 up to 128. الماسك كان بغير طبعا الماسك في كل مرة، بعدين أعمل سيف. كده ال DHCP سيرفر سيفت عليه كل ال IP pools الموجودة أو المسؤولة إن ال DHCP سيرفر ده يعمل لها توزيع. الستيب اللي بعد كده إن أنا دلوقتي موجودة على ال DNS سيرفر. المفروض إن أنا أعمل ال DNS أكتب ال DNS سيرفيس www.gtech.com. ال IP address كان 172 16 3 131. هعمل له add. بعد كده في سيرفيس تانية أو في سيرفرز تانية وهي ال DHCP. ما أنا اوريدي عملت ال DHCP خلاص. بعد كده المفروض إن أنا المفروض ان انا اكريت الانترفيس فيلانز على المالتي لاير سويتش سواء 1 او حتى 2. بعد ما كريت الرينج بتاعها او البول في الدي اتش سي بي سيرفر، انا دلوقتي موجوده في المالتي لاير سويتش رقم 1 موجوده جوه الكونفيجر تيرمينال مود. اقول له انترفيس فيلان 10 نو شات داون. الاي بي ادرس كان 172 16 1.1 سلاش في الحاله دي كان 128 الماسك. بعد كده هتنقل ليه الاي بي هيلبر ادرس 172 16 3 130. ده اللي هو الاي بي بتاع الدي اتش سي بي سيرفر، الاي بي هيلبر ادرس. بعدين اكزit. هكمل نفس الستبس على باقي الفيلانز. الانترفيس فيلان 10 نو شت داون. الاي بي ادرس كان 172 16 1.1. الماسك كان 128. الاي بي هيلبر ادرس هيبقى ثابت في كل الخطوات، هو السيرفر 172 16 3 130 and exit. نفس الكلام هكرره على فيلان 20 مع تغيير الاي بي ادرس. في حالتي دي هيكون 128. نفس الكلام هكرره على فيلان 30 40 50 وهكذا، لان انا هكرر نفس الستبس دي هحطها سواء على المالتي لاير سويتش رقم 1 او حتى على المالتي لاير سويتش رقم 2. ده الانترفيس فيلان 30 انترفيس فيلان 40 طبعا مع تغيير الاي بي ادرسز 172 16 3 1. الفيلان 60 كان 172 16 3 129. اوكي. عملت كوبي بيست لكل الكونفيجريشنز من النوت باد ده، حطيتها سواء في المالتي لاير سويتش رقم 1 او حتى في المالتي لاير سويتش رقم 2، وكتبت دو رايت وتاكدت ان الكونفيجريشن سيفت في الحالتين سواء على المالتي لاير سويتش رقم 1 او حتى المالتي لاير سويتش رقم 2. بعد ما عملت الكوماندز دي المفروض باقي لي الستيب اللي بعد كده هو الاكسس ليست. هدخل على الكور رقم 1 كور سويتش رقم 1 على configure terminal mode. هقول له IP NAT
inside السورس. في الحالة دي source سواء list أو حتى single IP address هقوله source list واحد. الانترفيس زي ما أنا بشاور كده في الجراف بالظبط، بما إني واقفة على الكور سويتش رقم واحد على الانترفيس اللي هي جيجا سيريال سيريال 0/2/0 overload، وكمان سيريال 0/2/1 overload IP access list على التو انترفيسز دول. هكرر نفس الكلام طبعا على الكور سويتش رقم 2. تمام. لما عملت الاي بي نت انسايد للسورس ليست دي، الاكسس ليست واحد برميت. طب ايه الاي بيز المسموح لها ان هي او اعمل لها برميت؟ هي كل النتوركس اللي انا عملتها في ال OSPF بطبيعة الحال هي نفس ال OSPF نتوركس، سواء 192.16.1.0 أو 16.1.128 أو حتى 16.2.0 أو 16.2.128 أو 16.3.0 أو 16.3.128. أوكي، الماسك بس كان بيختلف، في الحالة دي كان 15 الوايلد كارد ماسك. تمام. بعد ما عملت القصة دي على المالتي لاير سويتش، هتنقل زي ما بشاور كده بالظبط على المالتي لاير 2 وابدا اعمل الاكسس ليست او البرميت ليست، سواء من ناحيه السيريال انترفيسز او حتى من ناحيه الفاست ايثرنت. بس في ستيب محتاجه ان انا اضيفها، اللي هي الانترفيسز الواصله ما بينها وما بين المالتي لاير سويتش. الانترفيس رينج جيجا بت ايثرنت 0/0-1. ايوه. الاي بي نت انسايد اكزيت، دي الانترفيسز الواصله ما بينها زي ما قلت في البدايه ما بين الكور سويتش والمالتي لاير سويتش. الانترفيس رينج السيريال 0/2 انترفيس سيريال 0/2/0 اي بي نت اوتسايد. اوكي، انترفيس 0 سيريال 0/2-1 الاي بي نت اوتسايد دو رايت. اوكي، دي الكوماندز الخاصه بالناتج، سواء على الانترفيسز الانسايد او حتى الانترفيسز الاوتسايد الكونكتد مع الكور سويتش رقم واحد. بلس ان انا حطيت الاكسس ليست. اوكي، هعمل بس editing للكوماندز اللي انا هحطها المفروض على الاكسس سويتش على الكور سويتش رقم 2. دي الاكسس ليست ثابته في الحالتين، الاي بي نت انسايد والاي بي نت اوتسايد والاكسس ليست بيرميت. هفتح دلوقتي الكور سويتش R2 واعمل كوبي بيست لكل الكونفيجريشنز دي اللي انا عملتها. هبتدي اعمل لها بيست على الكور سويتش رقم 2. تمام جدا، عملت كوبي بيست ليها مع تغيير طبعا الانترفيسز. بعد ما عملت القصة دي هعمل بقى الانترفيس رينج جيجا بت ايثرنت 0/0-1، دي اللي واصلة مع المالتي لاير سويتش الاي بي نت انسايد اند اكزيت. انترفيس سيريال 0/2/0 اي بي نت اوتسايد، والانترفيس سيريال 0/2-1 الاي بي نت. كان باقي لي خطوة ان انا اضيف الديفولت ستاتيك روت، فبناء عليه هعمل الاي بي روت اللي هو 0.0.0.0 0.0.0.0 هيرمي على جيت واي. في حالتي دي كانت في الحالة دي 172 اللي هو جيجا ايثرنت 1/0/1 وجيجا ايثرنت اللي هو الانترفيس التاني. طبعا هتتحط على المالتي لاير سويتش 1/. عملت التو ستاتيك روتس دول وهاخدهم كده كوبي بيست احطهم على، في حالتي دي كان الديفايس هو مالتي لاير سويتش رقم 1. عملتهم كوبي بيست، عملت دو رايت واحط نفس الانترفيسز دي هحطها على المالتي لاير سويتش رقم 2. تمام.
ال OSPF من ناحية والstatic routes من الناحية تانية. طيب أنا هنا بشوف الانترفيس نيمز الموجودة على الراوتر الكور رقم 1 هيكون serial 0/2/0 وسيريال 0/2/1. هاخدها زي ما هي الستاتيك روتس احطها على الكور رقم 1 وما ننساش الدو رايت. وعلى الكور رقم 2 عملت بيست وما ننساش الدو رايت نفس النظام. بعد كده هعمل verification وتستنج للconfigurations. الفيريفيكيشنز هتتم من انهي ناحية؟ من ناحية البي سي. for example مثلا انا هنا وقفت على sales مثلا، عملت كل الكوماندز الخاصة بالassigning الاي بي ادريسز على الديفايسز دي، وهعمل هعمل تيستنج من ناحية البي سيز. تمام. اول حاجة الدي اتش سي بي سيرفر اشتغل، بعمل تشيك دي اتش سي بي تمام كده كويس جدا، حتى الدي ان اس configurations بتاعته بقت automatically assigned عليها. تمام جدا. دي اتش سي بي سيرفر والدي ان اس سيرفر up and running. عملت تيستنج لكل ديفايس كده، خدت بيك اب لكل ديفايس من كل different VLAN، اتأكدت ان السيرفرز شغالة مفيش اي مشكلة. بعد ما اتأكدت ان البي سيز دايركت انتراكت مع دي اتش سي بي او حتى دي ان اس، هعمل بينج على 172.16.3.9. المفروض تمام جدا كده البينج up and running. بعدين هختار مثلا ديفايس تاني من فيلان تانية، نفس الكلام هتأكد انه الديفايس بي up and running. هنا انا هتأكد ان موضوع البينج ده بس خلينا نعملها من البي سي رقم 2. هعمل SSH -1 للأدمن على 172.16.3.154 no unauthorized access. الانيبل باسورد كانت سيسكو تقريبا. وكده دخلت على باستخدام ال SSH from this PC على الراوتر، وحاولت ان انا اعمل لو انا في حالة ان انا ادمن مثلا عايزة اعمل remotely configurations على اي device منهم. بعد كده دخلت على الفاينانس سويتش مثلا، كتبت له no switch port security no switch port security maximum 1. واحنا طبعا في بداية الليكتشر شرحنا ايه فايدة الكوماند ده. no switch port security الماك address sticky no switch port security violation shutdown. قلنا ان الكوماند ده بيرستريكت عدد اليوزرز اللي connected على الانترفيس، وعملتها طبقتها على الاكسس انترفيسز على الاكسس سويتش. طيب انا دلوقتي هقول له do show start. دي الكوماند لاينز اوكي متطبقة على كل الانترفيسز ما عدا انترفيس فيلان فاست ايثرنت 0/5. انترفيس مثلا اوكي هقول له الانترفيس اللي هو 5، كتبت اللي هو شت داون بعدين نو شت داون اللي هو واصل على الاكسس بوينت مثلا. ودلوقتي خلينا نعمل تيست بعد ما طبقت الستيكي كوماند ده على الانترفيس 5 على الاكسس سويتش ده. انا دلوقتي موجودة على الراوتر. هعمل check from ICTPC، هقول له reply ping على 192.136.17 اللي انا ببنج منه على الراوتر سويتش. do show IPNet translation. حلو جدا. دي الكوماندز السورس اي بي الانسايد لوكال والاوتسايد لوكال والاوتسايد جلوبال حتى. تمام جدا. شايفين نقلة الاي بيات ما بين الفيلانز المختلفة. تمام جدا.
كده انا غطيت معظم الجزء الكونفيجريشنز الخاص باللاب ده. طبعا انا شرحت اللاب ده بالظبط هو نفسه بس على الجي ان اس 3. فاللي عنده مشكله في ان هو يجيب الايمجز الخاصه بالجي ان اس 3 او حتى عنده مشكله في الانستليشن بتاع الجي ان اس 3 في حد ذاته، يقدر يعمل اللاب ده بسهوله جدا على الباكيت تريسر ويعمل له انتجريشن مع السايت تو سايت في بي ان لاب اللي هعمله وهشرحه بالتفصيل. هعمل لاب انتجريشن لللاب ده مع السايت تو سايت في بي ان. شكرا.